السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بالإخوان الكرام. تبارك الله على المحترفين المهنيين ومرحبا بالمبتدئين. اليوم غنوريكم الباتريات كيفاش كنزيدوا لهم الماء والعبار ديالهم ديال الماء. والباتريات نصيحة، الا ما كانش فيهم الماء راه كيتحرقوا. خاص ال niveau ديالهم ما تفوتوش. الا فت ال niveau ديالهم كي ملي كيتشارجا كيخرجوا كيلوحوا، يقدر يطردك ال batterie. خاصك تعطيهم ال niveau ديالهم. ومرة مرة الانسان، مرة مرة الانسان 3 شهور، شهرين، على حسب، مرة مرة يعود يجي يقلب ي vérifier ال batterie واش الماء فيه مزيان ولا ما فيهش مزيان. الا كان ناقص يزيدوا الماء، كان مزيان تبارك الله، داكشي اللي بغينا. بسم الله. قرب لعندي هنا، ها الماء، ها الماء الاخوان فيها مزيانه هادي. شوفوا هادي فيها حتى هي الماء. شوفوا هادي ناقصه واحد شوية. شفتوها الاخوان؟ هادي ناقصه واحد شوية. فتح لي هاد القرعة هادي. خاص الماء يكون طالع فوق هذيك الشهده ديال ال batterie، يعني هذيك الشهده خص يكون فوق منها الماء. بسم الله. لا مزيان. ها يا الاخوان، ها شو دابا انا غطيت ليها، غطيت وصلت تقريبا داك ال niveau ديال البلاستيك. دايرين واحد البلاستيكه تمايا، نزيد هذه واحد شوية حتى هي. شد خالي، شد ليا التليفون، بحكم انا كنشوف في البلاصة فين غنخوي الماء ما يمكنش نشوف فيهم بجوج. الضو هذا مزيان، ونزيد واحد شوية ماشي مشكل. ها انتم الاخوان، يمكن راه واضحة. ها انتم الماء خصو يكون مغطي هذيك الشهده ديال اللي في وسط ال batterie. الشهده ديال العسل. غادي نشوفوا هادو عاود. هذا ناقصه واحد شوية، واخا خليه بلاتي باش ندخلو ونتاكدوا منهم كاملين، لا نزيدو لا نخليو شي وحده ماشي ما هياش. هادي مزيانه، هادي مزيانه، هادي ناقصه واحد شوية، نزيدو واحد شوية. ها انتم الاخوان باش تبان لكم مزيان. ها انتم فين هي؟ ها هي، شفتوها الاخوان؟ شد لي انت الماء، شد لي التليفون. مزيان هادي مزيان، هادو دابا هذا كاع مزيان. ها نشوفو هذا. تنطل مزيان، فيه الماء نقص واحد شوية. ما خاصش الماء تكثرو بزاف حتى تتعمرو حتى ال bouchon. ديما خاصك تخلي l'espace فين كيتنفس ال batterie من الداخل. يعني انا قلت الله اكبر، ياك الله اكبر، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما يمكنش لي باش غنبقى نحضي انا. وطلع شد لي التليفون باش نوريو الاخوان. المهم، اللي مهم في هاد سميتو، هادي ناقصه خالي بزاف، هادي ناقصه هادي. هاد الباتريات تقريبا ضاربين دابا شي فايدين 300 الف كيلومتر. والله الا فايتين 300 الف كيلومتر، والباتريات كيحرقهم الدينامو الا ما كانش مزيان، l'alternateur هو اللي كيحرقهم الا كان كيدفع ال charge بزاف ليهم. شوف اخالي شحال ناقصه، هي ناقصه بزاف هادي. اللي كيف قلت، اللي مهم هو الماء يكون طالع فوق هذيك الشهده اللي كتكون في وسط ال batterie، يعني مغطيها، ماشي الشهده كتبان. الا الشهده كتبان ما فيهاش الماء، الاخوان راه غيكون مشكل، غادي تحرق ال batterie. خاص ديما الماء يكون فوق الشهده. ديك فيها وني ناقص واحد شوية تاهي. تا هادي ناقصه شوية. ها؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. دير اخالي، شوف، حاول تشد هذيك اللعيبة، شد هذيك القبة ديال البيت، حيد نزيد هذه، شوف فيها الماء، نزيد واحد شوية، شوف واش كتحاول تشد هكا كتبان. ها صافي الاخوان، دابا كلشي فيهم الماء، كلشي مزيان، تاكدنا، والنظافة مزيان، احسن حاجة كونوا الباتريات ديما نقيين. صافي دابا نردو نوريكم الاخوان، ها انتم، ها بسم الله. والصراحة صعيب باش هانتم، ها ها خاص الماء يكون فوق مغطي هذيك الشهده ديال ال batterie، ديك الشهده اللي كتكون لداخل، خاص ديما يكون الماء مغطيها. وما تعمرهمش عاوتاني حتى الفوق كاع. هادشي اللي عطا الله الاخوان، هذا هو التقلاب ديال الباتريات، وهكا كيقلبوا الباتريات. وهذه هي الخدمة اللي الا بغيت الباتريات يبقاو مزيانين ويضربوا لك مده طويلة، خصك مرة مرة تقلبهم بحال ما هاد الشكل هكا. تقدر تزيدهم قرعه ديال الماء، تقدر تزيدهم نص قرعه، تقدر تزيدهم حتى جوج قرعات ديال الماء. بحال دابا اليوم زدناهم جوج قرعات، ها وحده ها وحده ها جوج، ها هما جوجات الاخوان والله. وكي قلت لكم هاد الباتريات ضاربين 300 الف كيلومتر، اللهم بارك تبارك الله. راه خدموا تبارك الله ما شاء الله، ولكن راه la marque الاخوان. ها انتم la marque. واحد الشيفون الله يرحم الوالدين. خاصني وحده هنا، هاي. وديما الاخوان، الانسان يكون يصايب شي حاجه، يبغي يصايب شي حاجه، ملي يقول رانا كملت خصو ي vérifier عاوتاني واش كلشي مضبوط ولا ماشي مضبوط. ديما دير contrôle في الاخر، ديما قول اش نسيت، شنو اللي ياك ما نكون خليت شي حاجة ما هياش. وهذا هو الفيديو ديال اليوم. شكرا والسلام عليكم. وبغينا غير الله يرحم الوالدين من عندكم، هادشي اللي كاين. انا ما تنقول partager ولا دير ولا افعل ولا ترك، انا بغيت غير رحمه الوالدين. يلا السلام عليكم، الله يعاونكم. فيديو مقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم. قطع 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 من هنا يدي.